السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف إن معلومات استخباراتية من العراق تشير إلى محاولة عملاء إسرائيليين إشعال حرب. قال وزير الخارجية الإيراني محمد جواد ظريف إن معلومات استخباراتية من العراق تشير إلى محاولة عملاء إسرائيليين إشعال حرب من خلال التخطيط لهجمات على القوات الأمريكية في العراق. وفي تغريدة حذر ظريف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب من الوقوع فيما وصفه بالفخ قائلا إن هذه المحاولات ستؤدي إلى نتائج عكسية. ومن جهته حذر قائد الحرس الثوري الإيراني حسين سلامي من أن أي تحركات عدوانية ضد إيران ستقابل برد عسكري حاسم وخلال زيارة تفقدية لجزيرة أبو موسى قال سلامي إن جزر أبو موسى وطنب الكبرى وطنب الصغرى جزء لا يتجزأ من الأراضي الإيرانية. وبدورها نقلت شبكة NBC عن مسؤول أمريكي قوله إن واشنطن تشهد مؤشرات متزايدة على أن إيران قد تخطط لهجوم على القوات أو المصالح الأمريكية في المنطقة. رفضت محكمة صنف فيدرالية أمريكية دعوى قضائية رفعها النائب جمهوري لوي جوميرت وجمهوريون آخرون تسعى إلى توسيع صلاحية نائب رئيس مايك بينس ومنحه السلطة القانونية لقلب نتائج الانتخابات الرئاسية. وقد جاء ذلك عقب رفض قاض فيدرالي في ولاية تكساس للدعوة. وقالت هيئة من 3 قضاة إن المدعين من الجمهوريين يفتقرون إلى الحق القانوني في رفع الدعوة. في غضون ذلك قال عضو مجلس الشيوخ الأمريكي عن الحزب الجمهوري تيد كروز إنه سينضم إلى 10 مشرعين جمهوريين آخرين سيعارضون إقرار الكونغرس في السادس من هذا الشهر نتائج الانتخابات التي أفرزت فوز جو بايدن على رئيس دونالد ترامب. وقال المشرعون الأحد عشر في بيان إن الانتخابات الرئاسية شهدت مزاعم بتزوير وسلوكا غير قانوني حسب تعبيرهم. أعلنت ممثلة الأمن العام للأمم المتحدة في ليبيا بالإنابة ستيفاني ويليامز تأسيس اللجنة الاستشارية المنبثقة عن ملتقى الحوار السياسي الليبي. وقررت البعثة توسيع اللجنة إلى 18 عضوا لضمان تنوع جغرافي وسياسي ومشاركة المرأة والشباب والمكونات الثقافية. وأضافت البعثة الأممية في بيانها أن ولاية اللجنة الاستشارية ستكون محددة زمنيا وستكون مهمتها الرئيسية مناقشة اختيار السلطة التنفيذية الموحدة وتقديم توصيات ملموسة وعملية.
أكدت كل من مصر والسودان مشاركتهما في الاجتماع الوزاري برعاية الاتحاد الإفريقي. أكدت كل من مصر والسودان مشاركتهما في الاجتماع الوزاري برعاية الاتحاد الإفريقي بشأن مفاوضات سد النهضة اليوم الأحد في جنوب إفريقيا. ونقلت وكالة الأنباء السودانية الرسمية عن مصدر مسؤول لم تسمه أن الاجتماع سيناقش مقترح السودان الرامي لتفعيل المفاوضات بإعطاء دور أكبر للاتحاد الإفريقي عبر خبرائه للوصول إلى اتفاق قانوني ملزم بشأن سد النهضة. نقلت وكالة رويترز عن مصدرين في النيجر قولهما إن 70 مدنيا على الأقل قتلوا في هجمات متزامنة شنها مسلحون على قريتين وقد وقعت قرب الحدود مع مالي. شكرا للمتابعة وإلى اللقاء بحول الله.